بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنتكلم في الموضوع الثاني، ازاي نقدر نجيب السي جي السنتر اوف جرافيتي بالنسبة المساحة للمثلث. بنسميه اكس بار واي بار. في حالة المثلث اللي هو 90 درجة، القاعدة بتاعته بي والارتفاع بتاعه اتش، وعندي محور اكس وعندي محور واي. فلو انت عايز تجيب الواي بار بتاخد شريحة أفقية، لو انت عايز تجيب الاكس بار هناخد شريحة رأسية، عشان احنا بنقول فيرست مومنت اريا بيساوي العزوم المساحة في البعد العمودي على المحور. فلو انت بتعمل عزوم هنا حوالين الاكس بتقول اي واي، لان ادي المساحة اهي والارتفاع واي، ولو انت بتعمل حوالين الواي فبتقول اي اكس. هنفترض ان احنا بنجيب دلوقتي الواي بار على اساس ان احنا رسمنا الشريحة الافقية. نفس الداتا اللي اتكلمنا عليها في المرة اللي فاتت، ان الشريحة دي بعدها اكس وارتفاعها واي، ولما القاعدة بتاعتها بي يبقى الفرق بتاعها بي ناقص الاكس، والسمكة بتاعتها دي واي. انا عايز اعمل ايه دلوقتي؟ نفس التكنيك، بضرب المساحة دي في الواي وبمشيها من تحت لفوق، وبالتالي الانتجريشن بتاعي من البيز لما كان الواي بصفر للبيز اللي واي بيساوي اتش. طب ايه العنصر اللي انا مش محتاجه؟ اللي هو الاكس. عايز اجيب له علاقة عشان اطيره، يبقى العملية سهلة بالنسبة لي، اعمل له لينك مع الواي لان انا بكامل في اتجاه الواي. طيب انا كان عندي واي بتساوي اتش على بي في اكس، هجيب الاكس بدلالة الواي، يبقى هقول بي في الواي على الايه، على الاتش. تمام. طب في الحالة دي بقى انا بعمل ايه؟ بعمل انتجريشن في الدي ايه ضرب الواي. الدي ايه بي ناقص الاكس في الدي واي مضروبة في الواي. تمام. يبقى انا بعمل الانتجريشن دي ايه في الواي بيساوي البي ناقص الاكس، كل اكس هستبدلها بي واي على اتش. تمام. والواي هي الواي دي واي، عندي البي مشترك بطلعه بره واقول انتجريشن من 0 ل اتش، بقينا واحد ناقص الواي على الاتش في الواي دي واي. ادخل الواي دي واي هنا اضربها في الواحد واعمل انتجريشن، فكأن انا دلوقتي لما بقول واي دي واي انتجريشن بتاعها واي تربيع على 2، ظهرت الواي تربيع على 2. طب والتانية ناقص واي تربيع دي واي، يبقى ماينس واي تكعيب على 3 تقسيم الاتش. تمام. واحط من بره او ممكن تحط في الجنب زي ما انت عايز 0 الاتش. هعوض هنا الواي تربيع اتش تربيع ناقص الصفر، بقت اتش تربيع على 2 ناقص 1 على اتش واي تكعيب، هتبقى اتش تكعيب على 3 ناقص الصفر. نشوف السلايد اللي وراها، ادي المعادلة اهي. يبقى انا البي طلعت بره، بقت اتش تربيع على 2 ناقص 1 على اتش تكعيب على 3. البي في افتح قوس اتش تربيع على 2 ناقص اتش تربيع على 3، اوحد على 6 بقينا هنا 3 ناقص 2، جات لي بي اتش تربيع على 6. طب ده الكلام ده اي واي بار. عشان اجيب الواي بار بعمل ايه؟ بستدعي ان مساحة المثلث نص البي في الاتش، فكأن الاي واي على الاي بتديني الواي بار، وبالتالي الرقم ده اللي هو بي اتش تربيع على 6 اقسمه على بي اتش على 2، الاتنين هتروح طالعه فوق والبي هيطير مع البي، هيديني اتش على 3 اللي هو ارتفاع السي جي من القاعدة، لان انت كنت واخد هنا محور اكس مارر بالبيز. طيب تعالى بقى نشوف الايه اكس بار ايه اللي حصل. عشان اجيب الاكس بار يبقى لازم اخد الشريحة الرئيسية، وده المثلث السي جي اهو اللي انا لسه مش عارفه مسافته اكس بار، وانا عندي ان المساحة نص بي اتش. طب اجيبه ازاي؟ اجيبه عن طريق ان انا بجيب مجموعة من الانفينيتيزمال الاريات اللي بسميها دي ايه، واقول وكاملها تكامل الدي ايه في الاكس، وارجع بعد كده اقسم على تكامل الدي ايه. طب الدي ايه في الاكس، الدي ايه بتاعتنا دي اكس في الواي ضرب الاكس. تمام. انا دلوقتي بمشي في اتجاه الاكس، يبقى انا عايز اعمل سبستيتيوت لقيمة الواي والغيها او اخليها بدلالة الاكس، فعندي علاقة الخط المستقيم اللي هي واي بتساوي اتش على البي في الاكس، استبدلها لكل واي، فبقينا دي اكس اهي، والاكس بتاعتنا موجودة في الواي اللي هي اتش على بي في الاكس،
اطلع الاتش على بي اللي هما الثوابت بره، فبقى عندي اكس تربيع دي اكس بقت اكس تكعيب على 3 من 0 لبي، انا الشريحه بتاعتي هنا ونهايتها هنا، وبالتالي بقت كل اكس تكعيب تكامل اكس تربيع يبقى اكس تكعيب على 3 يبقى بي تكعيب على 3 ناقص الصفر. البي طارت مع تكعيب بقت اتش بي تربيع على 3، وبقى ده البرودكت اللي هو ايه اكس بار. ارجع اقسمه على الاريا اللي هي نص القاعدة في الارتفاع، يدينا ان اكس بار بتساوي تلتين. اكس بار بتساوي تلتين لما حطيت الواي عند الطرف الايسر من المثلث ادتني تلتين البي، بينما الواي بار تلت الاتش. طيب ان شاء الله نروح على موضوع جديد وهو موضوع المستطيل. المستطيل هو عبارة عن بي في اتش، نفس القصة برضو، باخد ستريب افقي عشان اجيب الواي، وباخد ستريب رأسي عشان اجيب الاكس، وبخلي القاعدة الاكس والواي عند البيز، والسي جي هنا على بعد اكس بار واي بار. في قاعدة بقى جميلة جدا بيقول لك ان قاعدة التماثل ان انت لو خدت خط مستقيم كده اللي هو الاكس اوف سيمتري، الطرف اليمين والطرف الشمال متماثل. طيب ولو خدت محور افقي قسمت الى الجزء العلوي والجزء السفلي الاثنين زي بعض، الانترسكشن بتاع الاثنين لازم السي جي تيجي في النص، فاحنا نتوقع من قبل ما نحسب ان السي جي بتاع المستطيل هيكون في النص. هنمشي بسرعة بقى في الجزء ده. فهمنا القصة ان الشريحة دي بي في دي واي، عشان اجيب الاريا بعمل لها انتجريشن من 0 ل اتش. هنا ما عندناش اكس ضايقنا ولا حاجة، بقت بي دي واي، الانتجريشن بتاع الدي واي بواي، وبالتالي بقت بي في الواي. ولو حبيت اعمل كده الشريحة الرأسية العرض بتاعها دي اكس في اتش، بمشي الدي اكس من 0 الى بي، بتطلع لي نفس النتيجة. الاي واي نفس الكلام، بضرب دي اي في الواي، يبقى انا عندي اللي هي الشريحة دي عندي بي في الدلتا واي، بضربها في الواي، فكأن انت بتكامل واي دي واي، بقت واي تربيع على 2، واي تربيع على 2 بتمشي من صفر ل اتش، بقت اتش تربيع على 2، ارجع اقسم الاثنين يديني اتش على 2. الامر كذلك برضو احنا عارفينه بالنسبة للشريحة الرأسية، العرض بتاعها دي اكس وارتفاع اتش، البعد بتاعها اكس، بعمل انتجريشن بقول دي اكس من 0 الى البي، فبتطلع اتش بي، ارجع اقسمها. ده بالنسبة للمساحة دي اتش، انتجريشن بتاع دي اي في الاكس هتديني اتش بي تربيع على 2، وبالتالي فكأن السي جي يبعد مسافة بي على 2، وده كان متوقع عشان السيمتري. القصة بقى بتاعت الترابيزيوم ده عايزة بقى ايه شوية تركيز، عشان ايه فيها شوية لعبكة. نتقابل ان شاء الله في المرة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.